تهدي هذه القصيدة بمناسبة زيارة الشاعر العربي الكبير الأستاذ سميح القاسم إلى جنين في منتداها الأدبي الموقر. الشعر علم بدنيا الفكر والقلم، الشعر علم بدنيا الفكر والقلم، يسمو على المجد بل يربو على القمم. الشعر فن وإبداع وفلسفة من سالف الدهر بل من أقدم القدم. الشعر يشرف آذانا بها رهف حتى تخال صفاء الشعر كالنغم. الشعر تاج على الأوطان مرتسم في الوجد في الفقه في الإلهام في القيم. الشعر مدرسة منها النضال سما، جادت بنبل ولم تخشى من الظلم. هذه فلسطين عرس في الشهادة كم عضت على جرحها والجرح كالحمم. قامت من الذل تعطي الدرس غاصبها في ثورة عصفت فيها ولم تنم. دعني أحيي مليك الشعر في جلل، دعني أحيي مليك الشعر في جلل، أشعاره درر فلسطين في شمم. دعني أحيي سميحا في بسالته، السجن زاده إصرارا على الهمم. لما قرأت كتاب القدس مكتئبا والقلب حز بسكين من الألم، خلت الورود غدت بارود أحزمة في قلب مغتصب يختال بالضغم. هذه قصيدتكم تقدموا إنها عن وصفها أبدا كم عاجز قلمي، فيها شموخ على الأرزاء قاطبة، مجد يرفرف في العلياء كالعلم. أما قصيدتكم دمي على كفي يا ثورة المجد في الإكبار والعظم. أما رثاؤك في درويش ينبئنا أن السلام مع الأغراب لم يقم. هذه قبور بني صهيون التهمت حقا لدفنك مع أجدادك الأم. أما رثاؤك في درويش ينبئنا أن السلام مع الأغراب لم يقم. هذه قبور بني صهيون التهمت حقا لدفنك في أجدادك الأم. مع أجدادك الأم سلم على ورق المحتل مهزلة، تبني الدماء سلام العز والنعم. هذه جنين وكل الناس في شغف كي يسمعوا شعرك المقرون بالحكم. أهلا وسهلا أيا عملاق ثورتنا، أهلا وسهلا أيا عملاق ثورتنا، نسر لأمتنا في ثورة الأمم. السلام عليكم ورحمة الله.